عسلامة حبيبي واصحابي. حبيت ساعة أول مرة نسلم على الأستاذ عادل فتحي ونقول له عايشك اللي جيتني قناتي وعلقت لي وصفت لي فيديوهاتي، ونسلم على مصرية في باريس قناة النقد، نقولها راك تعجبني برشا وتضحكني، وإن شاء الله ربي يوفقك وربي معاك. المهم حبيت نحكي على قناة بعير في إسبانيا، المصرية اللي في إسبانيا الدكتورة، وعلى قناة مغتربة في بوردو. قاعدين ياكلوا في بعضهم ويريشوا في بعضهم وهابطين ترند في اليوتيوب، ما فهمتش علاش، والناس تفرج فيهم راهو ب30,000 وب100,000، يعني لهالدرجة، يعني تفاهة هالدرجة. هبطوا أسرار بعضهم الكل تحطت. الأخيرة في هذه اللي عمرها قريب 40 سنة، والأخير اللي في هذه قريب 60 سنة، يعني زوز كي بعضهم. فما واحدة حتى واحدة فيهم ما هي عمرها 20 سنة، معناها باش تقول الكلام هذا. لا خلاو بناتهم بنات بعضهم، واحدة تقولها بنتك عندها صاحبها، والأخرى تقولها لا أنا ما نتكلمش على بنتك بالخايب وعمري ما أتكلم عليها، وبنتك أحلى واحدة بس هي اللي عندها صاحبها وأنا سمعتها. والأخرى تقولها أنا أنت جيتني وأنا خلصت ال restaurant، وأنت خلصت مرة وأنا خلصت درشنية وأنا والأخرى تقولها أنا صورتك، صورتني وأنا مانيش لابسة حوايجي. الأخرى تقولها شنو هي الحالة هذه، يعني لهالدرجة دلاء فيكم انت يا بعير. سا كيفاش طبيبه، كيف فهمني كيفاش طبيبه، طبيبه تحكي هكا ما يتفرجوش فيك، يعني عبيد تعرفهم طب اخرين ما يتفرجوش في قناتك يشوفوا الحالة هذه لهالدرجة، يعني تحب تطلع ترند لهالدرجة، تحب المهم تتشهر. déjà انت حرقتها قناتك، هلكتها قناتك، مش في بالك طلعت هكا عملت مشاهدات تو OK عملت، اما راك ما تكملش هكا بالطريقة ذي. ساعة انت فيديوهاتك خايبين، اول حاجة لازمك تصلح فيديوهاتك القدم خايبين على الاخر، على قد ما تمشي البلايص محلاهم، على قد حاله تصوير وما عندكش كاريزما، en plus ما عندكش كاريزما، قلتها لك انا déjà ديما نقولها لك في المساجات، الكاريزما ما عندكش به، وما تعملش فيها فين وانا ما شتمش وانا ضد شنو ضد الشتيمة، انت اللي قلت وانت اكثر من الشتيمة، كان شتمت خير يا بنتي. وراني انا تو نقول لك هكايا مانيش معاها، راه مغتربه في بوردو زاده هي كذابه وممثله وقرفتنا من الماكلة نتاعها والخماج نتاعها، والراجل يبدا ياكل مسيو جانو وهي تغزل له الصحن. يا بنتي راه الفرنسيس ما يحبوش هكاكا، ما عادش تغزل له الصحن، ما عادش تهز بيديك الحاجة تمدها له. الراجل حتى هالايمات وليت ولا ياكل كي العروبة زاده، هو ما عادش ولا عند فيها ولا شنو الحكاية. علاش الحالة ذيك؟ شنو الحالة؟ والله مسكين. انا المرة اللي فاتت عملت فيديو ندافع عليك وعملت live، فسختو déjà live، انا عملت live وندافع عليك مغتربة في بوردو، اما انت ما تستاهلش واحد يدافع عليك. اول حاجة انانية تحب روحك، ثاني حاجة ما تعرفش شنو تخرج من فمك، ونقصوا من التهديدات. الاخرى تقول لها هاني مشيت لبوردو، هزه الكربة مشي لبوردو باش تشكي بها، راك ما عندك ما تصور منها يا بعير، لا عندك ما تصور بحتى شكوى، وما عندك ما تجيب عليها الحق. هي ما ثبتكش في المباشر اول حاجة، وما تنجم تعمل لها حتى شيء، وانت يا مغتربه في بوردو ما تنجم تعمل لها حتى شيء، تهدد فيها هاي دخلت سياسيين لدارها ومخبيتها. هي ما تعيش في مصر يا بنتي، راهي تعيش في اسبانيا، ش مدخلها مصر، ش مدخلها فيها هي في اسبانيا، شكون دخلت؟ شنو هي حكاية توا هذيا؟ تهدوا في بعضكم وانتي وسياسيين وتحيا مصر وكل الافلام هذوكم. نقصونا من الافلام، نقصونا. الحكاية ذي، حكاية ذي راه وجعتونا بها راسنا على الفارغ. عارفينكم انت كذابه وخائنه يا بعير، انت خائنة وماكش متاع صحبه، متاعكش متاع عشرة وغداره، وانت هزيتها لاسبانيا باش تغدر بها، وعملت طريق الاسلام، وانا باش ندخل الاسلام، وانا حبيت دينكم، وانا حبيت. انت تكذب وكذابه كما قالت هي، وهي زاده ما تسواش وكذابه ومنافقه، وربي طاح فيها ساعة اللي عملته في اريتريا. فهمت؟ انت فضحت جماعة السعودية وهي فضحت جماعة السعودية، شو مدخلهم الناس اللي ضيفوها ودخلوها وطلعوا لها لدارها؟ انت تقول قالوا عليها وقالوا عليها، وناس يحبوا يعرفوا اخبار العبيد وما يعطيوش اخبارهم، ما نعرفش شنو. الناس ضيفوها دخلوها لدارهم، ما خليت لا انت تكلمت عليهم لا هي تكلمت عليهم. هذا كل باش تضربوا بعضكم معناها بالناس انتوما ولا شنو الحكايه؟ والله مسكين راجلها، والله عامله عملها هو توا اللي رجع ساعه، فهمت؟ وربي يقدر الخير وكهو. لا خليت انت لا اش قلت على ولاد راجلها، لا خلت هي شنو قالت. حالة فيكم، حالة حالة. وانت يا بعير ما تبداش تمثل علينا زعما انت فينو زعما وتعرف تحكي وانت طبيبة مثقفة وفينو ياسر ومتسبش. انت اللي تقول فيه اكثر من السبان، اكثر من السبان، تفهم ولا؟ وراو علينا احنا ما تعديهاش، عدي على ناس اخرين، علينا احنا ما تعديهاش. والمتابعين ناس ذكيين ويفهموا، ومش الناس كل يعني يعطيوك تسخفوهم. OK كي تبدا تتبكي وكي تبداو تتشلطوا وتملحتوا وكل يجيو معاكم ويتاثروا، لكن يعرفوا الكذاب من الصحيح، يعرفوا الكذاب من الصحيح. تحب تعمل تطلع ترند بعير وتحب تعمل مشاهدات، مش بالطريقة ذي تطلع période ذي ومن بعد تشيح تتكسر. وهي déjà قناتها زبالة، كانت تعمل روتينات وكانت محلاها قناتها، زيد بلبزتها. هاي مرة جاية تبكي، هاي مرة تعاركت هي وراجلها، هاي مرة باش تطلق، هاي مرة طلقت، هاي مرة رجعت، وتقول اليوم كلمة في الفيديو وغدوة تبدلها في فيديو آخر. هذه مغتربة في بوردو نحكي راه، فهمت؟ وفي الفيديو جاي تقول كلمة أخرى، وحاسيلو اقعدوا العبوا بينا، وهذاك اش نجم نقول لكم. أما طلعتوا بالشوهة وطلعتوا بالفضايح وطلعتوا وعملتوا مشاهدات OK، اما كلها بالفضايح. والفلوس اللي باش تاخذوهم من اليوتيوب معناها عن المشاهدات اللي جاتكم راهم حرام، وترتونا غير اعصابنا نحنا. وواحد قريب باش يخرج من التليفون يحب يقول لكم راكم انتوما زوز زبالة، ما عرفش كيفاش يقول. انا قناتي نعمل فلوجات وكلهم باش نخرج نتكلم خاطر ما عادش نجم، خنقتوني خنقتوني. عشان كل ما ندور اليوتيوب نلقاكم قدامي، كل ما ندور اليوتيوب نلقاكم قدامي، طالعين ترند نتوما بالكدا يا هذوما راكم. قولوا مبروك لرواحكم، مبروك. اما ترند فشوش، عرفتوا ترند فشوش، ترند بالفضايح، ترند بالخمج، ترند شيحتوا لي ريقي على شيحكم ريقكم، وهذاك اش نقولكم. حسيلو نخليكم ان شاء الله عجبكم فيديو اللي هو ما يعجبش. ونحب نعاود نشكر مغتربة في مصرية في باريس، وهي ديك قناة عندها الحق تتكلم، هي ديك قناة ناقدة عندها الحق تتكلم تقول اللي تحب عليها. هي شدت مغتربة في بوردو، شدتها كمحتوى OK على خاطر فيها برشا غلطات وتتشد كمحتوى، فما برشا يوتيوبر ما هي تتشد كمحتوى من الكذب نتاعها.